السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم معقودة بطريقة بسيطة جدا، ما غاديش نطول عليكم. يعني كما كتشوفوا معايا شكلها كيشهي ورائع، ويعني بطريقة جد بسيطة. فكنتمنى تتبعوا معايا الفيديو وتشتركوا في القناة وديروا لي واحد اللايك، الله يجازيكم بخير. وخليتكم مع تتمة الفيديو. على بركة الله، هنا عندي واحد الكمية ديال البطاطس اللي ها هي يلاه صفيتها دابا من الماء، يعني سلقتها مزيان مع الماء والملحه كما كتشوفوا حتى ولات يعني مسلوقة مزيان، ها هي حتى ولات كتمعصر راسها. هنا عندي التوابل، عندي هنايا شوية ديال قزبر معدنوس، شوية ديال واحد الفصيص ديال الثومه اللي محكوك، سكينجبير، خرقوم، شوية ديال البزار وشوية اولا الفلفل الاسود وشوية ديال الكمون. وهي سخونة غادي نحط كما قلت لكم، وهي سخونة غادي نحطها على هاد التوابل هادي وغادي نمعسها هكا، نمعسها هكا مزيان. دابا من بعد ما خلطتها مزيان دخلوا فيها دوك التوابل هكا، ولات هكا على شكل purée. غادي ندهن يديا بشوية ديال الزيت وناخذ البطاطا صافي ونكورها على هذا الشكل بحال هكا ونضغط. غادي نوجدوا هذا الخليط اللي غادي ندوزو فيه هذيك المعقوده ديالنا. عندي هنايا نفس التوابل اللي درت في هذيك المعقوده ولا في البطاطا، هما هادو. غادي ندير معاهم الدقيق، غادي ندير كاس ديال الماء، وغادي ندير كيس ديال خميره الحلويات كامل. غربلت الدقيق ديالي غادي نخلطو، وغادي نضيف كيس ديال هاد الخميره، غادي نخلطو هكا مزيان صافي. غادي نضيف الماء بالتدريج، يعني غير بشوية بشوية تنحصلوا على واحد الخليط. هنا خلطت، جاني الخليط قاصح، زدت ليه شوية ديال الماء صافي. كما كتشوفوا معايا الخليط ديالي ها هو وجد، ما غنستنى عليه لا يخمر لا والو. غادي ندوز هذيك البطاطس اولا هذوك الاقراص ديال البطاطس في هذا الخليط هذا، وغادي نقليها ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا معايا عندي ال chapelure والخبز المحمص، اولا غادي الا ما عندكمش غادي دوزوها في الدقيق، يعني بحال غادي ناخذ هاد الاقراص ديال المعقوده ندوزهم بحال هكا كاملين. دابا كما كتشوفوا معايا المعقوده ديالي كلها دوزتها في هذاك ال chapelure، وجدنا الخليط ديالنا اللي هو هذا صافي. دابا درنا الزيت يسخن، غنخليه يسخن مزيان. نكحز هكا شوية باش تبان لكم. نحاولوا هذاك الزايد ولا الفائض نحيدوه صافي، ومباشرة غادي نوضعوها في الزيت هكا ونقلبو. راه كتجي رائعة وكتجي زوينة، ما كتلصقنا حتى شي حاجة. وهذه هي معقودة اللي حضرت معكم، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي زوينة ولذيذه ومحمره كما كتشوفوا معايا. درتها حتى على شكل هكا اصابع. وهادشي اللي كاين، كنقول لكم بالصحة والراحة، وعافاكم الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساونيش من اللايك والاشتراك في القناة. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف، والى اللقاء في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.